المشروب المتتة هو مشروب ساخن من فئة المنبهات يعود منشأه إلى دول أمريكا الجنوبية، وينتشر بشكل رئيسي في دول الشرق الأوسط خصوصا سوريا ولبنان. وفي سوريا يتركز استهلاكه في منطقة جبل العرب وفي مدينة السلمية وفي الساحل السوري وبعض بلداتنا القلمون. أسيل التسمية أتت من كلمة إسبانية توصف بها في باراغواي تعني قرعة أو جوزة، أي الكاسين الذي تشرب به أو متتة. أسيل المشروب مساءسات المتت التقليدي. يعتقد الكثيرون أن أصل المشروب هو دول القارة الأمريكية الجنوبية، حيث يسمى في دول القارة الأوروبية المتتة أو شاي الباراغواي متتة. موطنه الأصولي هو الباراغواي والأرجنتين والتشيلي، وهو نبات شجري دائم الخضرة يصل ارتفاعه 46 متر وينمو بريا، كما يزرع أيضا كمحصول تجاري للاستهلاك المحلي والتصدير. حامله ويحمله معهم المغتربون العائدون إلى أوطانهم. أسطورة هؤلاء من شرب المتتة هم الغورانيون، وكانوا سكان الأرض من الباراغواي وجنوب البرازيل شمال شرق الأرجنتين حاليا، إيمانا بأسطورة تقول أن آلهة القمر والغيوم نزلت إلى الأرض ذات مرة لتزورها، وبدلا من أن يجدها الفلاحون وجدوا فهدا حاول الانقضاض عليهم، إلا أن شيخا حكيما ساعدهم في النجاة، فكافأته الآلهة بأن أعطته مشروب الصداقة وهو المتتة. المتتة في البلدان العربية استقدام المتتة إلى سوريا مع مطلع القرن العشرين، عندما كان العديد من سكان بلاد الشام تحديدا يهاجرون أمريكا الجنوبية سعيا لكسب الرزق، حيث جلبوا هذا المشروب معهم، وبدأ ينتشر في العديد من مناطق بلاد الشام وتحديدا سوريا ولبنان. وتعتبر سوريا البلد الأكثر استهلاكا للمتتة في العالم بعد دول أمريكا الجنوبية. المتتة في سوريا تركز استهلاكها في منطقة جبل العرب وفي منطقة حيمة ومدينة سلمية وفي الساحل السوري وريف حماه والغربية، إضافة إلى بعض المناطق الداخلية مثل بعض بلداتنا القلمون، خصوصا أنبكي وبرود التي يوجد فيها أكثر من معمل لتعبئة المتتة. أصبحت مع نهاية القرن العشرين مشروبا رسميا للعديد من المناطق، وتحديدا في طرطوس وريفها وفي جبل أزاوية بريف أدلب وريف حماة. بعضهم يشربون المتتة مع إضافة بعض الأعشاب المحلية ذات المنشأ الطبيعي، نباتات برية كزعتر ونعناع البري والزوفا، مما يجعلها أكثر لذيذ يطيب مذاقا. أصبح العديد من رواد المتتة يشربونها مع وضع المكسرات إلى جانبها لتصبح يوم بعد يوم عادة متأصلة في العديد من مناطق ومدن وقرى سورية. انظر قائمة قرى سوريا. طريقة التحضير: يتم وضع كمية معينة من الأوراق الخضراء المجففة والمطحونة مع أعوادها، تكون موجودة في أكياس ورقية جاهزة للاستهلاك في كأس، ثم يتم إضافة الماء قبل غليانه 97 درجة مئوية.
والسكر حسب رغبتي. يستخدم لشرب خلاصات المنقوع بالماء مصاصات خاصات لهذا الغرض. وهناك من يضيف للمتة قشر ثمرة الليمون أو البرتقال أو مع أوراق المليسة أو أوراق النعناع أو البابونج أو الزنجبيل والكركم، أو يضاف له الحليب بدل الماء أو بعض المنكهات الأخرى. التركيب الكيميائي تمثال تمجيدا لشاربي المتة في الأرجنتين. البابا فرانسيس يشرب المتة كريستيانا فرنانديز دو كيرشيني كافيين 11 5 تنيكا 711 بوتاسيوم 11 مغنيسيوم 36 صوديوم 12 فوسفور 69 فيتامين باء 1 فيتامين بي 4 فيتامين باء 2 فيتامين بي 2 7 8 فيتامين سي فيتامين سي 1 3 كالسيم 6 5 نيسينا 1 4 خصائص أخرى. رجل يشرب المتة في بونيس آيرس تحتوي المتة على فيتامينين باء وفيتامين جواب وعلى بوليفينول، ولديها قدرة مضادة للأكسدة أعلى قليلا من الشاي الأخضر. في المتوسط شاي المتة يحتوي على 92 ملغ حامض الكلوروجينيك المضاد للأكسدة لكل غرام من الأوراق الجافة، وليس كيتشينز. كذلك محتوى المتة من مضادات الأكسدة مختلفة بصورة نوعية عنها في أنواع الشاي الأخرى. تأثير المشروب على الصحة تمثال لقبضة يد تمسك كأس المتة في البرغو. قد كشف استعراض لعدد من الدراسات السكانية في عام 2009 عن وجود دلائل على وجود علاقة بين سرطان المريء ومشروب المتة الساخن، ولكن هذه الدراسات السكانية قد لا تكون حاسمة. وقد أشارت بعض الأبحاث إلى أن الارتباط مع سرطان المريء ينتج بشكل كامل تقريبا عن درجة الحرارة العالية للمشروب، وتم العثور على رابط مماثل بين مرض السرطان والشاي والمشروبات الأخرى المستهلكة عموما في درجات حرارة عالية. فوائد المشروب في الدرجة الأولى في مشاكل عسر الهضم، كما يعتبر مفيدا لآلام الصداع ورأسي. يمكن اعتباره أيضا من مشروبات الطاقة والتنبيه، ويفيد أيضا في تخفيف الوزن إذا ابتدهن البطن بدون إلحاق أي ضرر، وتقوم بخفض نسبة سكر الدم. وصفت المتة بأنها هاضمة ومغذية ومفرحة وملينة، ويفضل أن تشرب بعد الطعام بوقت طويل لتسهل هضمها، والإكثار من شربها لا يحدث إمساكا. لا أضرار لها على القلب والأعصاب كالقهوة برغم من احتوائها على الكافيين، بل تبعث النشاط في العضلات والأعصاب وتسكن من آلام الرأس والصداع وعسر التنفس، وتهدئ الدماغ.
وتعتبر مانعا للجوع أيضا ومديرا للبول وتعالج احتباسه. وإذا شربت على الأريق فإنها تلين والمعدة والمعالة. ارتبطت المتتة بسوريا ولبنان، وهم في سوريا على طول الساحل طرطوس والقدموس واللاذقية وادلب وحيمة ومدينة سلمية ومناطق والقلمون ومحافظة السويداء. وقد انتشرت بين المحافظات بشكل طفيف، وتعتبر سوريا كبر مستورد لهذه المادة، حيث تستورد سنويا 15,000 طن. وفي لبنان تنتشر المتتة بين المهاجرين العائدين أيضا، وفي منطقة الشوف تحديدا في أمراض الشقيقة. تصنيع وتداول المتتة: متتة برازيلية تقليدية شيمار 31 خطوات تصنيع المتتة. تشمل عملية تصنيع المتتة الخطوات المتسلسلة التالية: 1. القطافة: تقطع الأغصان الصغيرة الملوت بالأوراق الغضة بلطف من الأشجار ذات الأعمار 45 سنوات، وذلك خلال شهري حزيران وتموز. توضع الأغصان والمتتة المقطوعة في أكياس قماشية كبيرة ويتم وزنها مباشرة، ويوضع على كل كيس قسيمة مكتوب عليها وزن الكيس، اسم الغابة أو الحقل التي جرت منها، تاريخ الحصاد. تحصيد أوراق الشجيرة المتتة بطريقة التشليح بواسطة حصادات خاصة. ويوضح الشكل التالي عملية الحصاد لأوراق المتتة. 2. التعرض للحرارة: تتم هذه المرحلة بعد عملية الحصاد في مجففات نسطونية والتي تسمى في الأرجنتين كاديرو، وهو عبارة عن مجفف طويل حتى 45 متر. تعرض الأغصان للحرارة بهدف تثبيط عمل الإنزيمات التي لو بقيت فسوف تؤكسد الأوراق وتغير لونها، وخلال هذه العملية فإن الأوراق ستجف جزئيا حيث تفقد 20 من وزنها. 3. التجفيف: يجب أن تجري هذه العملية مباشرة بعد التعريض الحراري، والهدف منها تبخير الرطوبة المتبقية في الأوراق بحيث لا يبقى منها إلا القليل. وقد تتم هذه العملية إمالة